قبل ما نبدأ عاوزين نصلي على الحبيب محمد عليه أفضل الصلاة والسلام. وده بقى حكاية أرك، حكاية من الآخر حرفيا، فعاوزك تتحمس كده معايا لأنك هتشوف عظمة بجد. وما تنساش اللايك والاشتراك في القناة لو أول مرة تشوفنا. وكالعادة في شخصية أنمي محطوطة في الفيديو دوت، فلو لقيتها بكتب لنا في التعليقات لقيتها في الثانية الكام. وبس كده كلام ويلا بينا نبدأ. بتبدأ القصة بقى يا معلم، وبنشوف شخص نايم تحت شجرة بيصحى الشخصيات وبيقول هو أنا فين بالظبط. بيشوف نفسه وبيتفاجئ أكتر من شكله ولبسه، وبيقول إنه عارف الدرع دوت، وبيقول إن الدرع دوت مقاوم للنار والضوء. وبيقول إن الدرع اللي هو لابسه قوي جدا، وبيشوف الرداء اللي بيكون مقاوم للهجمات وبيقدر يرجع ليه المانا. وبيكون معاه درع قوي جدا كمان، وفي معاه سيف بيقدر يضرب بيه بسرعة البرق. وبيسأل نفسه بيقول إن ده شخصيته في لعبة أرك، وبيفتكر اللي حصل. هو بيقول إنه نام امبارح وهو بيلعب اللعبة، بس إيه اللي جابه لهنا أصلا، وبيفترض إن كل دوت حلم. وبعدين بيجرب قوة سيفه وبيلاقيه قوي جدا فعلا، وبيقدر يقطع الاشجار اللي حواليه بسهوله. وبعدها بيجرب يستخدم سحر النار وبينجح فيه برضه، بيقول انه كده بيقدر يستخدم كل المهارات السحريه وانه بقى جامد زحليقه كده. وبعدها بيجرب يستخدم مهاره الانتقال بقى عشان يروح لاي مدينه، وبيستخدمها فعلا ولكنه بيقع، ودوت بسبب ان المهاره دي بتنقله لمكان راحه قبل كده وهو لسه ما راحش لاي حته. ولكنه بيفتكر ان عنده مهاره الانتقال الاني، وديت بتخليه ينتقل بسرعه للمكان اللي هو شايفه. وبيفضل يستخدمها شويه كده لحد ما بيلاقي نهر جنبه، وبيقول اما اروح اشرب شويه ميه. بيروح فعلا عشان يشرب منه، وبيتصدم وقتها بشكله، وبيلاقي انه بقى عباره عن هيكل عظمي. وبيفتكر انه كان مختار شخصيه الهيكل العظمي في اللعبه، وبيقول انه كده لو راح على اي مدينه بشكله ده هيخافوا منه وهيحاولوا اكيد انهم يقتلوه. وبيقول انه لازم يبعد عن الانظار قدر الامكان، وبيقول انه هيلبس الخوذه ديت على طول عشان يخفي نفسه. وبيشوف مدينه جنبه فبيقرر يروح عليها، وبيوصل المدينه فعلا وبيفضل يتمشى في شوارعها. وبيلاقي اكل حلو في المدينه بقى، وهو بيكون جعان جدا لانه من ساعه ما وصل لهنا ما اكلش حاجه. ولكن هو مش بيكون معاه تمن الاكل دوت، فبيكمل ماشي في المدينه. وهو ماشي بيلاقي اتنين بيتكلموا وقتها، وبتقول البنت للشخصيات انها قالت له يجيب لها اي معلومات. فبيرد عليها وبيقول لها انه دور كتير ولكنه ما لقاش اي حاجه عن الموضوع دوت. فبتقول له يا عم وانا دافع لك ضعف اجرك ليه، مش عشان تجيب لي معلومات؟ فبيقول لها والله الاتفاق كان اني ادور على معلومات وانا ما لقيتش حاجه عادي يعني. فبتتعصب البنت وقتها وبتقول عليه انه نصاب، وبتكون ماشيه بعدها. ولكن بطلنا بيشوفها وبيعرف انها الف، وبيتصدم طبعا ودوت لان حلم اي شخص بيتنقل لعالم تاني ان العالم دوت يكون فيه الف ويتعرف عليها بقى وما الى ذلك. فبيروح وراها على طول ولكنه بيلاقيها اختفت، ودوت بسبب انه اتكلم كتير، او يعني احنا اللي اتكلمنا كتير. بس وقتها بيلاقي نفسه قدام نقابه المغامرين، وبيقول هو دوت اللي انا كنت بدور عليه. هو بيقول انه يقدر يعمل حبه مهام ويكسب منها فلوس، وبيدخل النقابه بعدها. وكل الموجودين بيكونوا مذهولين من شكل درعه الفاخر. بيروح لقائد النقابه بقى وبيقول له انه عاوز ينضم للنقابه ديت. فبيقول له صاحب النقابه انت بتقول ايه بس يا عم، ده انت واضح عليك انك فارس قوي ومحترم. هو بيقول له انت اكيد ليك شغل عليه القيمه، يعني ايه اللي جابك هنا بس؟ فبيقول له يا عم ما تحكمش على الشخص من مظهره، ده انا حتى معيش تمن الاكل. وبيعرفه ان حصلت ليه كام حاجه خليته بقى عاوز يشتغل هنا في النقابه. فبيقول له صاحب النقابه تمام قوي، انا هعينك في النقابه ديت، بس الاول لازم تعدي من اختبار كده. هو بيقول له حيوانات ووحوش وقطاع طرق، والمطلوب منك انك تقتل 3 من اي نوع وتجيب دليل انك عملت كده. فبيقول له بطلنا فل قوي وانه هيرجع ليه قريب. وبيروح للغابه بعدها وبيعرف يقتل حيوانين فعلا، وبيكون جعان جدا، وبيقول ان فاضل واحد والاكل يبقى في بطنه خلاص. ولكن وقتها بيظهر ليه واحد من الغيلان، فبيقول له جيت في وقتك، وبيجي قتله على طول. وبكده يكون قتل 3 من الوحوش. وبياخدهم وبيكون راجع للنقابه بعدها، ولكن في طريقه بيشوفوا قطاع طرق بيهجموا على حراس بيحموا بنتين كده. وبيعرفوا قطاع الطرق يقتلوا الحراس دولت. وبيقول بطلنا اكيد البنت ديت من عيله ملكيه وديت الخادمه بتاعتها. وبيقرر بطلنا وقتها انه يساعدهم، وبيروح على قائد قطاع الطرق وبيقسموا نصين هو واللي جنبه. وباقي قطاع الطرق لما بيشوفوا اللي حصل لقائدهم بيحاولوا يهربوا، ولكن على مين؟ بطلنا بيروح وراهم وبيديهم هجمه من الاخر وبيخلص عليهم. وبعدها بتشكر الخادمه على انقاذهم، وبيكون اسمها ريتا، والاميره ديت بيكون اسمها لارا. فبطلنا بيقول لها العفو يعني ما عملتش حاجه. وبتروح الخادمه مع الاميره عشان يجيبوا اللبس اللي في العربيه بدل لبسهم اللي اتبهدل دوت. وبطلنا بيستغل الفرصه وبياخد الغنايم بتاعت قطاع الطرق قبل ما البنتين يرجعوا. هو بيقول ان اول مره يقتل حد، ولكن ضميره مش بيأنبه، وبيقول ان يمكن دوت حصل عشان هم قطاع طرق ومش ناس صالحه من الاساس. وبعدين بيجوا البنتين وبيشكروه تاني على انقاذهم، وبيكملوا طريقهم سوا. وفي الطريق ريتا بتسأل بطلنا عن اسمه، فبيعرفها ان اسمه ارك. وبعدها بيوصل اخيرا للمدينه وبيروح النقابه وبيسلم صاحب النقابه الوحوش اللي قتلهم. وصاحب النقابه بيكون مصدوم انه رجع بالسرعه ديت، وبيقول لارك انه نسى يشيل الحجر الروني من القرب. وبيشيل صاحب النقابه الحجر وبيديهوله، وبيعرفه انه لازم يشيل الحجر دوت من اي وحش يقتله بعد كده، وده لانه يقدر يصنع بيه اسلحه وتعويذ بعد كده. وبعدين بيديله رخصته كمغامر، وبيقول له انه يشوف المهام اللي متعلقه على اللوحه ديت ويعملها عشان ياخد منها فلوس. وبيقول له صاحب النقابه انه لازم ينضم لفرقه مغامرين عشان ياخد مهام اقوى وافضل من كده. فبيقول
فبيقول له ارك تمام قوي، وبيروح بعدها للغرفه بتاعته وبيطلب اكل وبياكل وهو فرحان بطعم الاكل. وهتقول لي ازاي هيكل عظمي وبياكل وبيشرب؟ هقول لك ان المخرج عاوز كده. وبيقول بعدها ارك ان دوت اكيد مش حلم، وانه اكيد اتنقل لعالم تاني. وبعدين بنشوف بنت صغيره وهي بتكتب جواب وبتكون بتطلب فيه شخص يحميها وهي بتجمع الاعشاب من الغابه، وبترسله بعدها للنقابه. وفي الوقت بنشوف ارك وهو ماشي ورايح لمهمته الاولى. هو بيوصل لقريه فعلا وبيسال عن مكان الشخص اللي هو جاي له، وبيعرفه واحد بيت الشخص دوت. وبيروح ارك لهناك وبيخبط على الباب، فبتطلع له البنت اللي ارسلت الجواب قبل كده. وبتشوف ارك وبتكون خايفه جدا منه، فبيعرفها بطلنا انه جاي لواحده اسمها ماركا، وده عشان يحميها وهي بتجمع الاعشاب من الغابه. فبتقول له انها ماركا، وبعدين بتدخله وبتشكره على قبول طلبها، وبتقول له هو انت ليه اخترت طلبي دوت بالرغم من انك فارس قوي وتقدر تعمل مهمات افضل من ديت بكتير؟ فبيتهرب منها وقتها. هو بيقول لها انه مهتم بجمع الاعشاب جدا، فبتقول له ماركا انهم لازم يتحركوا دلوقتي. هو فعلا بيروح على الغابه، فبيسال ارك وبيقول لها هو انت ليه مستعجله كده؟ فبتعرفه ان امها هترجع للبيت كمان شويه، وانها لو عرفت انها تروح للغابه هتعارض طبعا، وده لانها بتخاف عليها جدا. فبيقول لها هو انت ليه عاوزه الاعشاب ديت من الاساس؟ فبتعرفه ان جمع الاعشاب كان شغل ابوها، ولكن ابوها مات من سنه، ومن ساعتها امها هي اللي بتعتني بيها هي واختها، وبتقول انها تجمع الاعشاب ديت النهارده، وده عشان تساعد امها باي حاجه. فبيقول لها ارك طالما كده بقى خلينا نجمع اكبر عدد من الاعشاب. فبتقول له فل قوي، وبيكملوا طريقهم بعدها. وبتلاقي ماركا زهره كده، وبتعرف ارك فوائد الزهره ديت، وبتقول له بقى انها بتعالج الجروح والخدوش وكمان مفيده للبشره والاصابات. فبيقول لها ارك انت ازاي عرفتي كل دوت؟ فبتقول له ان ابوها علمها حاجات كتير. بس ساعتها بيحس ارك بحاجه بتتحرك، فبيخلي ماركا تقف وراه وبيروح يشوف الحاجه ديت، واللي بيطلع في الاخر حيوان صغير كده وبيكون مجروح في ايده. وارك بيحاول يمسكه ولكن الحيوان دوت بيعضه، وارك بيقول انه هيجرب حاجه وبيستخدم السحر وبيقول سحر الشفاء، وبينجح فعلا في انه يعالج الحيوان دوت. وبيفرح جدا الحيوان ان ارك عالج الجرح بتاعه، وبيقول له ارك انه يرجع للمكان اللي كان فيه، ولكن الحيوان ولا بيتحرك وبيفضل متنح لبطننا. فبتقول له ماركا انه ممكن يكون عاوز يروح معاه، وفعلا بيطلع الحيوان على كتف ارك، وبتقول له ماركا انه يديله اسم، فبطننا بيسميه بونتا وبيعجبه الاسم جدا. وبعدين بنشوف ام ماركا وهي بترجع للقريه، وبيسالها واحد اذا كانت بعتت ماركا للغابه ولا حاجه. فبتقول له ما حصلش، وان المفروض تكون ماركا في البيت دلوقتي عشان تحميه. فبيقول لها الراجل دوت انه شاف ماركا وهي خارجه من القريه الصبح، وبيعرفها انه سمع ان في ناس شافوا وحش كبير جدا في الغابه، وبيكون الوحش دوت قوي جدا. فبتخاف ام ماركا على بنتها من الوحوش اللي في الغابه، ولكن الراجل دوت بيقول لها ما تخافش. هو بيقول لها انه كان شايف ان معاها فارس قوي جدا. نسيبنا بقى من ام ماركا وبنروح نشوف بنتها وارك، واللي بيكون وصلوا للشجره اللي ماركا عاوزاها، وبتروح عليها ماركا على طول عشان تجمع الاعشاب منها. ولكن ارك بيحس بوحش في الوقت دوت، وبيظهر الوحش ورا ماركا وبيهجم عليها، ولكن ارك بيستخدم الانتقال الاني وبينقذها على اخر اللحظه، وبيفضل الوحش دوت يهجم على ارك، ولكن ارك بيستخدم الانتقال الاني وبيتفادى هجماته. فبيتعصب الوحش وقتها وبيهجم عليهم بهجمه من الاخر، وبتكون الهجمه دي بتخلي اي حاجه حوالين الوحش تتحول لحجر، ولكن بطلنا بيكون عارف الهجمه ديت وبيعرف انه يصدها، وبيستخدم ارك هجمه قويه جدا وبينزل بيها على الوحش وبيخلص عليه. فبتقول له ماركا انه قوي جدا، وان اهل القريه هينبسطوا جدا باللي عمله دوت، وبتقول له انهم هيعملوا حفله على اللي عمله دوت. ولكن بطلنا بيقول لها حفله ايه بس، وبيطلب منها ما تقولش لاهل القريه عن اللي عمله. فبتوافق ساعتها، وهم راجعين للقريه بيقابلوا في طريقهم خنزير بري، فارك بيقول ما يضرش وبيقتله برضه. وبعد حبه بيوصلوا للقريه وبيدي ارك اهل القريه الخنزير البري، وماركا بتقول لاهل القريه ان بطلنا جامد جدا وقدر يقتل الخنزير دوت بسهوله. وبعدين بتيجي ام ماركا وبتتاسف ليها ماركا عشان خلتها تخاف عليها، ولكن امها مش بتكون زعلانه منها وبتكون فرحانه جدا لان ماركا ما حصلهاش حاجه. وبيجي ارك وبيقول لام ماركا ان بنتها بنت كويسه جدا وكانت بتحاول تساعدها باي حاجه، فبتشكر امها على انه حمى بنتها. واهل القريه بيسالوه اذا قابل اي وحش في طريقه، فبيقول ارك ان مفيش اي وحوش قابلته، وفي اخر اليوم بيكون ارك هيمشي. فبتشكره ماركا على كل اللي عمله، وبتيجي اخت ماركا الصغيره وبتديله طوق مصنوع من الورد، فارك بيشكرها جدا على المكافاه ديت، وبتسال ماركا بطلنا لو هي هتقدر تقابله تاني. فبيقول لها انه اكيد هيرجع تاني عشان يزور اهل القريه ويشوفها. وبعدين بتودع ماركا بونتا وبيمشوا بعدها. وبالليل بنشوف ان في جنود بيقتلوا وحش زي اللي قتلوا ارك، وبيقدروا يقتلوه اخيرا. وبيكلم واحد منهم القائد بتاعهم وبيعرفوا ان في جنود ياما ماتوا، وان في جنود عندهم اصابات خطيره جدا. فبيقول القائد انه ما كانش متوقع كل الخسائر ديت، فبيقول له الشخص دوت ان في حاجه تانية لسه، وبيوري له الوحش اللي قتله بطلنا، وبيعرفوا ان الوحش ده احتمال كبير يكون مات من ضربه واحده بس، ومعنى كده ان شخص واحد بس اللي كان بيقاتله. فبيتفاجئ القائد وقتها، وبنروح بقى الارك اللي بيكون بياكل هو وبونتا، والدنيا بتكون معاهم اخر حلاوه. وبيقول بطلنا انه خلص اول مهمه ليه على خير، وانه بكره هيروح في مهام اصعب شويه. وبعدين بنشوف الالف اللي شفناها قبل كده وهي بتقول انها لازم تبقى اقوى، وده عشان تقدر تنقذ شعبها من ايد البشر. وبنعرف ان البشر بقوا بيتوسعوا في اراضي الالف، وان الالف ديت هي بنت القائد. نسيبنا منها بقى وبنشوف ارك وهو في مهمه عشان يقتل مجموعه من قطاع الطرق، وبيعرف انه يقبض عليهم فعلا، وبيلاقيهم مجمعين كميه
كميه كبيره جدا من الاموال والمصاري، وبيلاقي ان عندهم حبه اقفاص فاضيه كده، وبيقول هم كانوا بيربوا حيوانات ولا ايه، ولكن بيقول ان ده مش مهم دلوقتي، وبيقول لبونتا بتقدر تشيل قد ايه. وبعدين بنشوف واحد كده والمساعد بتاعه بيعرفوا ان محاوله اختيار الاميره الصغيره فشلت، وان قطاع الطرق قدروا يقتلوا كل الحراس بتوعها فعلا، ولكن في مغامر كان موجود ساعتها وقدر انه يفشخ قطاع الطرق وينقذ الاميره. فبيتعصب الشخص ده واللي اسمه هارولد، وبيسال هارولد المساعد بتاعه عن الوحوش اللي اطلقوهم في الغابه، فبيقول له المساعد انهم اتفشخوا برضه زي قطاع الطرق. فهارولد بيقول له غور يا اخي، ده انت مش بيجي من وشك خبر حلو ابدا. وبنرجع بعدها الارك اللي بيكون جمع كل الفلوس اللي كانت مع قطاع الطرق، ولسه طالع من الكهف وهو منشكح الا ويلاقي الالف ده بتهجم عليه، وبطنه طبعا بيصد ويصد، وهي تهجم وتهجم لحد ما بيسالها سؤال منطقي، هي بتهجم عليه ليه من الاساس؟ فبتقول له انه يرجع الاطفال اللي اخدهم، ولكن ارك بيقول لها اطفال ايه بس يا حاجه، والالف بتكون فاكراه من قطاع الطرق. فبطلنا بيقول لها بقى ده شكل واحد من قطاع الطرق بذمتك، ولكن الالف بتكون مصممه وبتقول له انها ما كانتش متخيله ان فارس قوي زيه يبقى من قطاع الطرق. فبطلنا بيفقد الامل في اقناعها، وبتكون لسه هتهجم عليه، ولكن بونتا بيظهر وقتها، فبتنصدم الالف وقتها وبتوقف ضرب ببطنه، وبتعرفه انها اقتنعت انه مش من قطاع الطرق، وده لان الحاج بونتا بيكون حيوان روحي، ومن المستحيل انه يكون مع شخص شرير او عنده نوايا خبيثه زي قطاع الطرق. وبتعتذر لارك وقتها وبتعرفه انها هجمته عشان هي عرفت ان في قطاع طرق بيخطفوا الالف هنا، وانها فكرته واحد منهم. وبيفتكر ارك القفاص وقتها وبيعرفها ان مفيش اي الف هنا، وانه لقى قفاص ولكنها كانت فاضيه، وبيسال عن السبب اللي يخلي البشر يخطفوا الالف. فبتقول له ان الالف تمنهم غالي في سوق العبيد وكده. فبيقول لها ارك انه مغامر ويقدر يساعدها، ولكن هي مش بتديله وشه وبترفض مساعدته وبتمشي بعدها. وبعد ما بتمشي بيقول ارك ان ده اول الف يقابلها واكيد مش هيستسلم بسهوله كده يعني. وبيرجع ارك للنقابه وبياكل هو وبونتا، وبيقرر انه هيدور على الالف في اليوم التاني. وفي تاني يوم بيتجه بطلنا الغابه كده، وبيقول ان المفروض الغابه ديت فيها صيادين للالف، وبيدور على الالف ولكنه مش بيلاقي حاجه، ولكن هو ماشي بيلاقي مجموعه من الاشخاص، واللي بيكونوا ماسكين مجموعه من الالف الصغيرين، وبيقدروا انهم يمسكوا واحده كانت بتهرب منهم، والواد دوت بيتعنى في رجليه عشان ما تهربش مره تانيه. وبنعرف ان الواد دوت هو ابن هارولد، وبيقرر ارك انه يتدخل عشان يساعد الالف دولت، ولكن وقتها الالفه المحاربه بتظهر من تاني وبتهجم عليهم وبتبدا تقطع فيهم. وبيقرر بطلنا وقتها انه يشوف هي هتعمل ايه، ولكن البنت ما شاء الله عليها بتبدا تقتل فيهم واحد ورا التاني، ولكن الواد العاق دوت بيستخدم اسلوب رخيص وبيقول لها انها ما تقتلش حد تاني والا يقتل الالف الصغيرين دولت. وفعلا بتقف وقتها ورجالته بيكونوا عاوزين يعملوا اللازم مع الاستاذه ديت، ولكن ارك بيتدخل قبل ما اللازم دوت يحصل، وبيجي ضارب الواد دوت ضربه من الاخر وبيرشقه في الشجره، وبيكون بيحمي الالف الصغيرين. فالالفه المحاربه وقتها بتقول لهم تعالوا لي، وبتقدر انها تخلص على اللي فاضلين. وبعدها بيحرروا اطفال الالف، وبيلاقي ارك صور على رقبتهم، وبتعرفوا الالف ديت واللي اسمها ارياني بالمناسبه ان الصور دوت بيمنع قوتهم السحريه، وعشان كده ما عرفوش انهم يهربوا. بتقول انها مستحيل تقدر تشيل الصور دوت، وانه صور قوي جدا، ولكن بطلنا بيستخدم قوته وبيقدر انه يفك الصور بسهوله، وبيعالج جرح البنت كمان. وارياني بتاخد الصدمه بقى ودوت لان بطلنا استخدم سحرين في نفس الوقت. وبعدها بتنادي على طائر كده وبتقول للطائر انها قدرت تحرر اطفال من الال، وانها محتاجه حد يجي ياخدهم. وبيطير الطائر بعدها، فبيسال بطلنا عن الطائر دوت، فبتعرفه انه طائر يقدر ينقل الرسايل، وان صعب على البشر انهم يروضوه، فعشان كده الالف بيستخدموه في التواصل بينهم. وبعد حبه وقت بنلاقي اتنين من الالف بيوصلوا دوت عشان ياخدوا الاطفال ويودوهم لمكان امان، وفعلا بياخدوهم. وبيجي الطائر تاني وبيعرف ارياني انهم عاوزينها في مهمه انقاذ تانيه وانها لازم تيجي بسرعه. وبعدها بيمشي الطائر، وبتقول ارياني وقتها الارك انها عاوزه مساعدته، فبطلنا بيوافق طبعا وبينقلها معاه بالانتقال الالي للمكان اللي جه ليه لما وصل للعالم دوت لاول مره. وبتكون ارياني مصدومه منه وبتقول له ازاي بتعمل كل دوت، وبتقول له انه هيساعدها جدا في مهمتها ديت. وبيدخلوا بعدها المدينه وبيكونوا مستنيين واحد ارياني تعرفه هو اللي هيعرفهم تفاصيل المهمه. وبيجي الواد دوت فعلا واللي بيكون اسمه دانكا وبيقول لهم يجوا وراه، وبيقعدوا في مطعم بعدها. وبطلنا طبعا بيقول انه مش جعان ودوت لانه ما يقدرش يخلع الخوذه قدامهم، لانهم لو عرفوا انه هيكل عظمي هيعدموه العافيه حرفيا. ودانكا وقتها بيسال ارياني عن بطلنا، فبتقول له انه مغامر قوي جدا وانها بتثق فيه، لان لولا كان زمانها بقت اسيره دلوقتي. وبيكون دانكا مش واثق في بطلنا قوي، ولكن ساعتها بيظهر بونتا، ولما بيشوفوا دانكا بيتاكد ان بطلنا طيب ودوت لانه مع حيوان روحي. وبيقول لهم بعدها انه عرف مكان مجموعه من الالف المخطوفين وانهم يستنوا الليل عشان يروحوا يحرروهم. فبيقول لهم ارك ان كده لسه معاهم وقت كتير، وانه في الوقت ده هينفذ كام مهمه ويرجع ليهم. فبتقول له ارياني تمام، وبيمشي بعدها وبيكون معاه حبه فلوس حلوين، وبيقول انه لازم يجيب اهم حاجه واللي هي الاكل طبعا. وبنشوفه بعدها وهو قاعد ياكل على اخره هو وبونتا ودوت قبل ما يرجعوا لدانكا وارياني. وبيجي الليل وبنشوف انهم بيتحركوا عشان ينقذوا مجموعه الالف، وبيوصلوا للمكان فعلا، ولكن بنشوف ان في حد بيراقبهم. وارياني وقتها بتطلب من ارك انه ينقلهم لفوق البيت عشان يدخلوا من غير ما حد يحس بيهم، وده عشان ما حدش يأذي الالف اللي جوه طبعا. وبيعمل بطلنا كده فعلا، وبتشوف ارياني المكان وبتقول ان مفيش حد جوه، وبتدخل ولكن المكان كان ضيق حبتين بس حصل خير يعني. وبيدخل ارك ودانكا
دانكا بعدها بالانتقال البعدي، فبتقول له ارياني كنت تقول يا عم انك تقدر تعمل كده من الاول، وارك بيقول لها ما شفناش حاجه ما تخافيش، وبينزلوا لتحت بعدها وبيلاقوا ان في حد سبقهم ودخل البيت وقتل الحراس وهم نايمين، وبيقرروا يتفرقوا بعدها عشان يلاقوا الالف بشكل اسرع. واثناء ما بطلنا ماشي بيدخل اوضه كده وبيلاقي كل اللي فيها مقتولين برضه، ولكن حد بيهجم عليه بكوناي ناروتو، وارك بيصدها وبيلاقي انها نينجا، وبيكون مبسوط جدا انه شاف نينجا في العالم دوت، وبيسالها لو هي اللي قتلت الحراس، ولكن النينجا مش بتكون عاوزه تقول له حاجه لحد ما المعلم بونتا بيظهر، والنينجا بتهدى وقتها وبتعتذر ليه عشان هجمته وكده، وبتقول له انه اكيد جاي عشان ينقذ الالف، وبتعرفه انهم في القابو وبتدي له لفافه كده، وبتقول له انها هتكون مفيده ليه هو واصحابه، وبتدي لبونتا اكل كده، وبونتا بيفرح جدا بالاكل دوت. وقبل ما تمشي بتعرفه ان في 2 من الالف محبوسين عند الملك في القصر بتاعه، وبعدها بتمشي وبيشوف ارك اللفافه وبيلاقيها عقد استعباد للالف، وبيعرف ارياني ودانكا كل الحاجات ديت، وبيقول لهم ان الالف محبوسين في القابو وان في 2 كمان في قصر الملك، فبيسالوه عرف كل دوت منين، فمش بيرضى يعرفهم موضوع النينجا، وبيقول لهم انه استجوب واحد من الحراس، وطبعا الحراس بيجوا على السيره وبيدخلوا عليهم، ولكن ارياني بتستخدم قوه سيفها الناري وبتقوم معاهم بالواجب، وبيكملوا طريقهم لتحت، وبيعرفوا انهم يحرروا الالف الصغيرين فعلا، وبعدين بينقلهم ارك لخارج المكان، وبطلنا بيشوف الاساور اللي في رقبتهم وبيفكها، ودانكا بيتصدم انه يقدر يفك اساور الاستعباد بسهوله كده، وبيروح دانكا مع الالف عشان يوديهم لمكان امان، وبيقول دانكا الارك انه يعتني بارياني، فبيقول له تمام يا باشا، وبيروح ارك مع ارياني وقتها عشان يحرروا الاثنين الف اللي في قصر الملك، وبنشوف الملك هارولد واللي بنعرف ان هو اللي حابس الاثنين الف، وبيكون هارولد بيعاتب ابنه عشان ضيع الالف اللي كانوا معاه وسمح بانهم يهربوا، وبيلوموا كمان على الجنود اللي كانوا معاه وماتوا، طبعا ارك وارياني هم اللي قاموا بالواجب مع الجنود، وبعدين بنشوف ارك وارياني وهم في طريقهم للقصر عشان ينقذوا الاثنين الف، وبتقول ارياني البطانه انهم لازم يتسللوا ويدخلوا القصر من اعلى مكان فيه، وده لان غرفه الملك بتبقى في اعلى حته من القصر دايما، وفعلا ارك بيعمل كده، ولكن اول ما بيوصلوا للبرج بيشوفوهم الجنود، فبيهجم عليهم بطانه بهجمه قويه واللي ما شاء الله بتعمل انفجار عنب، فبيهربوا بسرعه قبل ما الحراس الباقيين يوصلوا، وبتقول له ارياني هو مش المفروض كنا هنتسلل ولا ايه، وبيكون الجنود وقتها بيدوروا عليهم في كل القصر، ولكن ابطالنا بيكونوا متخفيين بشكل ممتاز، حرفيا ارك بيكون واقف قدامهم والجنود مش بيكونوا شايفينه، وبعدين في واحد بيروح للملك وبيعرفه ان في دخلاء في القصر، ومش بيكمل كلامه الا ويلاقي ارك وارياني وصلوا، وبيشوفهم ابن الملك وبيترعب منهم وبيحاول انه يهرب، وهارولد بيقول لهم ازاي تقتحموا القصر بتاعي بالشكل دوت، فارياني بتعرفه ازاي، وبطلنا بيمسك ابن الملك قبل ما يهرب، والواد بيكون مرعوب لدرجه انه بيغمى عليه، ومن قوه بطلنا بيكون كسر جزء من الجدار، وبيلاقي ورا الجدار دوت اوضه مخفيه، وبيحاول يعرف ارياني ولكنه بيلاقيها شغاله ضرب في الملك، فمش بيحب يزعجها، وبتقول ارياني للبنتين انهم ينتقموا من هارولد على اللي عمله، وبونتا بيكون عامل كده، فلك ان تتخيل ايه اللي حصل للملك الغلبان دوت، والجنود بيوصلوا بيقول ارك لارياني انها تشغلهم عنه حبه لانه مشغول بحاجه كده، وفعلا ارياني مش بتاثر وبتبدا تعمل منهم بطاطس محمره وبتعرف تغلبهم كلهم، وبنشوف ارك واللي بيكون لها فلوس ودهب كتار جدا في الاوضه السريه ديت، وبيبدا جمع فيهم، وارياني بتطب عليه وقتها وبتقول له انت بتعمل ايه، فبيقول لها ارك انه بياخد فلوسهم، وده عشان لو حاولوا يخطفوا الالف مره تانيه ما يعرفوش لان مش هيكون معاهم فلوس وقتها، فارياني بتقول له يا ابن الايه، فبيقول ارك الحمد لله صدقت، وبعدين بيخرجوا من القصر بعد ما بيكونوا جمعوا ثروه، وبيكون القصر بيقع، وبيقول ارك ان اكيد اللي عملت كده هي النينجا، وبعدين بتدفع ارياني الارك شويه فلوس عشان المهمه ديت رغم انه مش محتاج يعني، ولكنه بياخدهم منها عشان ما يحرجهاش، وبتقول له هتعمل ايه دلوقتي، فبيقول لها انه ما يعرفش، فبتعرض عليه وقتها انه يجي معاها لمدينه الالف وانه يستمر في مساعدتها، فبطلنا بيقول لها هلا يوافق عليا بالرغم من اني غريب عنكم، فبتقول له انها هتكلم القائد بتاعهم وانه اكيد هيوافق، فبيعرفها ارك انه مستحيل يخلع درعه، فبتساله ارياني وقتها عن السبب، فبيقول لها انه لو خلع درعه ده ممكن ترفع السيف في وشه، ولكن ارياني بتقسم انها مش هتعمل كده، فبيوافق ارك وبيخلع الخوذه، وبتنصدم ارياني وبيقول لها ارك انه صحى في يوم ولقى اللعنه ديت وانه بيدور على حل ليها، ولكن ارياني بتقول له انه ما يخافش وان السر بتاعه هيبقى في امان وسط الالف، وبتقول له ان قائدهم ممكن يكون عنده حل للعنه ديت كمان، فبيوافق ارك وقتها انه يجي معاها، وبيوعدها انه هيساعدها في رحلتها، وهي كمان بتقول له انها هتساعده في فك لعنته ديت، وبعدين بنشوف الملك ماركيز وهو بيسال عن سبب هجوم الالف على الملك هارولد، فبيقول الامير الاول ان في اشاعات بتقول ان هارولد كان بيخطف الالف وانه كان بيبيع الالف كمان، وهو كده خالف المعاهده وعشان كده الالف هجموا عليه، ولكن الامير التاني وقتها بيقول ان ده مجرد اشاعات، ولكن الاميره بتقول انهم لازم يعملوا اجتماع مع كبار الالف وانهم يتفاوضوا معاهم، وده عشان ما تحصلش حرب بين البشر والالف مره تانيه، وبيوافق الملك ماركيز على اقتراح الاميره وبيقول لها ان هي اللي هتتفاوض مع الالف، وبيقول الملك ماركيز ان الاجتماع خلص وانهم يقدروا يمشوا دلوقتي، وفعلا بيعملوا كده، وبنشوف ارك وارياني وهما متجهين لمدينه الالف وبيجي عليهم الليل، وبيسال بطلنا ارياني وبيقول لها فاضل كتير على بال ما نوصل، فبتقول انه ما فاضلش كتير، وبتكون ارياني جعانه جدا، فبيقول لها ارك انه هيشوف حاجه ياكلوها، وفعلا بيعمل كده وبيكون قدر يصطاد خنزير بري، ولما بيرجع بيلاقي ارياني بتلعب مع بونتا وبتقول عليه كيوت وعسل ومسكر خالص، فبطلنا بيقول لها انا جيت يا حاجه، فبتنزل بونتا
وقتها وبتاع قال كده. وفي تاني يوم بيوصل ارك وارياني لمدينه الالف، وارياني وقتها بتقول للحراس انهم يفتحوا البوابه، وفعلا بيعملوا كده. وبتقول لبطلنا انها تجيب الاذن من القائد بدخوله وهترجع له تاني، وبتقول انه يستنى هنا شويه. فبيقول لها ارك تمام، وبيقول ارك في نفسه ان المكان دوت قديم جدا وانه قوي جدا كمان. وبيفضل ارك يلعب مع بونتا حبه ويتدرب حبه كمان، وبيعمل كل حاجه حرفيا لحد ما الشمس بتبدا انها تغرب، وبيكون مستني لحد ما ارياني بتيجي وبتعتذر عن التاخير، وبونتا بيكون نام من الزهق اصلا. وبتقول ارياني انها عرفت تجيب الاذن من القائد وانه يقدر يدخل المدينه دلوقتي. وبيدخلوا فعلا، وبيكون ارك مذهول من جمال المدينه، وبيوصلوا لعند القائد فعلا. واللي بيصدمنا احنا وبطلنا وبيطلع انه ابو ارياني، والالف دات بتطلع امها. وتخيل ان دات عندها 245 سنه يا صاحبي، وبيكون ارك مصدوم زينا كده بالظبط. وبيقول ان الالف بيعيشوا لمده كبيره جدا، وابو ارياني بيكون متعصب من حاجه، وده لانه عرف ان ارياني هجمت قصر الملك هارولد. فبيقول له ارك انه يشرح له اللي حصل. وبيعرفوا بطلنا ان الملك هارولد كان خاطب بنتين من الالف وحابسهم في القصر بتاعه، فوقتها اضطروا انهم يهجموا على القصر عشان يحرروا الاتنين الف. فبيقول ابو ارياني انه فهم الموضوع، وانه هيروح لمجلس شيوخ الالف عشان يفهمهم اللي حصل، ويشوفوا بقى يعملوا ايه بعد ما البشر كسروا المعاهده اللي بينهم. وبتقول ارياني انها هتروح معاه، فبيقول لها ابوها تمام. وبتيجي ام ارياني وقتها وبتكون جايبه الاكل، وبيكون ارك خايف انه ياكل معاهم، وده عشان شكله. ولكن ابو ارياني بيقول له انهم عرفوا عن لعنته، انه يقدر يشيل الخوذه بتاعته هنا براحته. وفعلا ارك بيعمل كده وبيبدا ياكل على اخره. وفي تاني يوم بيصحى بطلنا وبيسال عن ارياني وابوها، فبتقول له ام ارياني انهم راحوا عشان يقابلوا شيوخ الالف. وبنشوف ارياني وابوها واللي بيستخدموا بوابه كده للانتقال عشان يوصلوا للعاصمه بتاعه الالف. وبعد فتره بيوصلوا عند شيوخ الالف فعلا. وفي الوقت بتكون ام ارياني بتوري ارك المدينه، وبتعرفوا انهم جمعوا كل القرى الصغيره وعملوا منهم مدينه كبيره ومستقره، وده عشان يقدروا يحموا نفسهم من البشر. وبيكون الالف خايفين ومستغربين من وجود بطلنا. ولكن ساعتها في بنتين بينادوا على بطلنا، وبيكونوا البنتين اللي انقذهم مع ارياني قبل كده، وبيرحبوا بارك وقتها، وبيكونوا فرحانين جدا بوجوده في المدينه. وبعدين بتعرض ام ارياني على ارك انه يبارزها، فبيستغرب ارك من عرضها ولكنه بيوافق. وبعدين بنشوف ارياني وابوها وهم قدام شيوخ الالف، وبيقول واحد ان اللي عملته ارياني غلط، وممكن الحرب تقوم بين البشر والالف بسبب الهجوم اللي عملته على قصر الملك هارولد. ولكن واحد تاني بيتكلم وبيقول ان البشر هم اللي خالفوا المعاهده الاول. فساعتها كبير الشيوخ بياخد قرار وبيقول انهم هيستمروا في انقاذ شعبهم، ولكن ده مش معناه انهم يهاجموا البشر، لان ده هيسبب حرب كبيره جدا. وبينتهي المجلس على كده. وبعدين بنشوف ارك وام ارياني بتعرفوا انها هي اللي علمت ارياني ازاي تقاتل، وانها كمان عاوزه تعرف مقدار قوته دوت لانه هيكون مع بنتها في رحلتها، وعاوزه تطمن عليها وكده يعني. فبيقول لها ارك تمام، وبيبدا القتال بينهم. وارك بيكون بيستهون بيها ولكنه بيتغلب في ثواني حرفيا. وبتقول له ام ارياني انه شاف هجومها ولكنه معرفش يعمل حاجه، وبتقول له انه يحاول يتفادى هجمتها في المره الجايه. وبيكون ارك مصدوم من سرعتها، وبيقول انه لازم يتعلم مهارات جديده بالسيف لو كان عاوز يعيش في العالم دوت. وبيقوم تاني وبيبداوا من جديد. وبنشوف بعدها ارياني وهي راجعه مع ابوها وبتتاسف ليه على اللي هي عملته، فبيقول لها انها عملت الصح وانقذت افراد من شعبها وانها ما تتاسفش. وبيقول لها انه يدفع فلوس لارك عشان يرافقها في كل المهام بتاعتها. وبعدها بيغير الموضوع وبيقول لها انها لازم تقابل اختها بما انها موجوده في المدينه. وبيصدمها وبيقول لها ان اختها تتجوز قريب. فبتنصدم ارياني وقتها لان اختها ما كانتش حابه تتجوز خالص. ومره واحده بالله اختها جايه جري عليها وبتحضن ارياني وبتكون فرحانه جدا لانها شافتها. وبتتكلم اخت ارياني واللي بنعرف ان اسمها ايفا، وبتعرف ارياني انها فخوره جدا بيها، وبتقول لها انها سمعت بعدد الاشخاص اللي انقذتهم من شعبهم. فبتقول لها ارياني انها لسه في اول الطريق. وارياني بتسالها لو هي هتتجوز بجد، فبتقول لها ايفا انها لقت الشخص المناسب ليها وهتتجوزه فعلا. وبتقول لارياني مفيش شخص كده ولا كده، فبتقول لها لا طبعا. وبنشوف ارك اللي كان بيقتل ام ارياني من الصبح ومعرفش يغلبها مره حتى، وبيقول ان قوته لوحدها مش هتكفي وان لازم يبقى عنده المهاره كمان. وبتقول لهم ارياني انها لازم تحضر العشاء وانهم لازم يرجعوا دلوقتي، وفعلا بيرجعوا البيت. وبيكون ارك بيدلع نفسه بحمام ساخن هو وبونتا بعد التعب ده كله. ولكن تاتي الرياح بما لا تشتهي السفن، وبالله ارياني دخلت عليهم ويا عيني على اللي حصل، بتفجر بيهم المكان حرفيا. ولكن بيعدي الموضوع على خير يعني. وبيكلم ابو ارياني بطلنا وبيعرفه انه عاوزه يرافق ارياني في المهام بتاعتها، ولكنه معهوش فلوس كتير عشان يديها له، فعشان كده ممكن يساعده في فك لعنته بدل الفلوس. وبيعرفه ان في مكان ممكن يعالج لعنته ديت، وبيقولوا ان المكان دوت موجود عند سيد التنانين، وانه عباره عن نبع بيشيل اللعنات، ولكن المكان خطير جدا بسبب وجود سيد التنانين. وبيكون كمان في ارواح بتحمي النبع دوت، وبتقول له ارياني انها تروح معاه عشان يبطلوا لعنته ديت ودوت بعد ما تخلص مهمتها. فبيقول ارك ان بعد ما قدموا ليه المعلومات ديت ما يقدرش انه يرفض عرضهم. هو بيقول انه ينقذ الالف معاها ومش هيسيبها. وبعدين بياكلوا وبيناموا. وبيكون ارك بيفكر في ان شكله ممكن يكون لعنه فعلا، وبيقول انه يقدر يكسر اللعنات بقوته. وبيقرر وقتها انه يجرب يستخدم كسر اللعنات على نفسه، وبيعمل كده فعلا. وبالله ان ايده رجعت لشكلها البشري فعلا، ولكن الصدمه ان بعد شويه بترجع لحالتها العاديه تاني. وبيفضل ارك يكرر الموضوع اكتر من مره بس من غير اي فايده. وفي تاني يوم بيبدا ارك وارياني رحلتهم الجديده، وبيعرفوا انهم يخرجوا
بيخرجوا من غابة الإلف فعلا، وبيكونوا بعدها قاعدين في مطعم، وبتقول اريان الارك انهم المفروض يلفوا من حوالين الغابة وده عشان يوصلوا بسلام للعاصمة، ولكن هم عشان يختصروا الوقت هيعدوا من الغابة نفسها. ولكن في واحدة بتسمع انهم عاوزين يعدوا من الغابة وبتقول لهم ان ده خطير جدا بسبب وجود وحوش قوية جدا في الغابة، وبتقول لهم ان في ذئاب مسكونة وان الذئاب دي هجمت على اكتر من 10 اشخاص في الايام اللي فاتت. وبتمشي الست بعدها وارك بيقول لاريان انها اكيد عاوزة تنقذ الالف في اسرع وقت، فعشان كده يعدوا من الغابة، وفعلا بتوافق ارياني على كده، وما شاء الله عليهم عملوا عكس اللي قالته الست بالظبط. وفي اليوم التاني بيروحوا الغابة فعلا، وبونتا وقتها بيحس بحاجة واللي بيكونوا الذئاب اللي على طول بيهجموا عليهم، وبيكون عددهم كبير جدا، وبنعرف انهم يقدروا يعملوا نسخ من نفسهم كمان. وبيقول ارك ان عددهم كبير جدا، وبيقول انه عشان يغلبهم لازم يغلب القائد بتاعهم الاول، وفعلا بيقدر يحدد مكان قائد الذئاب وبيطلع ليه باستخدام الانتقال البعدي، ولكن القائد بيبقى اسرع منه وبيفلت من هجمته. وبيلاحظ ارك وقتها صور على رجل القائد اللي بيهجم على ارك وقتها، ولكن بطلنا بيراوغ هجمته بالنار وبيهجم على القائد بعدها بسيفه، بس بيكون بيستهدف الثوار وبيعرف انه يكسره فعلا. وبيلاقي بعدها ان قائد الذئاب بياخد كل الذئاب وبيمشوا من المكان، وبيكون ارك مستغرب من اللي حصل، وبتيجي ارياني وبيعرفها ارك اللي هو عمله وانه شاف الثوار دوت في رجل وحش قتله قبل كده، فبتستغرب هي كمان، وبتقول ان يمكن الثوار دوت بيأثر على تصرفات الوحوش، وبيقول ارك ان دوت ممكن برضه. وبعدها بتقول ارياني الارك انها تاخد فرو الذئاب ديت، فبيقول لها ارك تمام. وفي مكان تاني بنشوف الاميره لارا واللي بتكون رايحه عشان تتفاوض مع الالف، وبتكون خايفه من اخوها الامير التاني عشان بتكون حاسه ان ليه علاقه ببيع الالف. ومره واحده بنلاقي ان في ناس بيهجموا على العربيه اللي هي فيها، وبنشوف بونتا وقتها واللي بيحس بحاجه وبيجري بسرعه عليها، وبيقول ارك لاريان انها تفضل هنا وهو هيجيب بونتا وهيجي، وبيروح ارك ورا بونتا وقتها. وبنشوف الاشخاص دولت واللي بيكونوا ضربوا كل حراس الاميره، وبتحاول الخادمه انها تدافع عنها ولكنها مش بتعرف وبيطعنوها بالسيف، فبتنصدم الاميره وبتحاول تحميها، ولكن حد بيطعنها بالسيف هي كمان. وبيقول شخص من الاشخاص دولت ان الموضوع لازم يبان ان قطاع الطرق هم اللي عملوا كده، ولكن مره واحده بينط بونتا على واحد منهم وبيحاول يضربه وهو متعصب. وبيقول القائد للشخص دوت انه يقتل الحيوان دوت بسرعه، ولكن انت بتقول ايه بس يا عم؟ ده بطلنا بيوصل وبيكسر ايد الشخص دوت حرفيا، وبيشوف الاميره وقتها. هو بيقول ان واضح ان ديت عمليه اغتيال، وبيكونوا الاشخاص دولت بيهجموا عليه، بس ارك مش بيكون حاسس بحاجه، ولكن ساعتها بيظهروا الذئاب وبيهجموا على الاشخاص دولت، وبنشوف قائد الذئاب واللي واضح انه بيساعد ارك كشكر ليه على اللي عمله، فبيقرر بطلنا انه يقتل الاشخاص دولت الاول وبعدين يشوف ازاي هيساعد الاميره. هو بيعمل كده فعلا وبيخلص عليهم، وبعدها الذئاب بيمشوا من المكان، وبطلنا بيقرر انه يستخدم سحر الشفاء ويحاول يعالج اللي لسه ما ماتوش، وبيستخدم تعويذه قويه جدا عشان يعالج الجرح بتاع الاميره، وبيعمل كده فعلا وبينجح في علاجها. وبيعمل كده برده مع الخادمه ومع الجنود وبيعالج كل الجروح بتاعتهم، ولكن بيقول ان في بعض الجنود ما عرفش يعالجهم لانهم ماتوا اصلا بسبب الاصابات القويه، وبكده مش هيعرف يعمل لهم حاجه للاسف. وبعدين بتفوق الاميره والخادمه بتعرفها انها فات من شويه بعد ما اتطعنت، ولكنها ما لقتش اي اثر للجرح، وبتقول ان الجنود برده في حد عالج جروحهم ولكن في بعض الجنود اللي ماتوا. وبتكون الاميره لارا مستغربه جدا من اللي حصل، ولكن بتقول انهم لازم يكملوا طريقهم. وبعدين بيرجع ارك وبونتا الارياني عشان يكملوا طريقهم، وبعد فتره بيوصلوا فعلا للعاصمه، وبيتمشوا بعدها في العاصمه لحد ما بيلاقوا كام واحد كده وهما بيتعاركوا مع بنت صغيره، والبنت بتقول لهم يقتلوها كلهم في وقت واحد، فبيتعصبوا ساعتها منها. وارك بيكون عاوز يساعد البنت الصغيره، ولكن ارياني بتقول له انها مش محتاجه مساعده. وفعلا بنشوف ان البنت نفخت الثلاثه لوحدها، وبتشوف البنت ارك وبتروح عليه، وبتقول له انها سعيده جدا عشان شافته مره تانية، فبيتصدم ارك وقتها. وبنعرف ان البنت ديت هي نفسها النينجا اللي قابلها ارك قبل كده، وبتحكي البنت عن نفسها حبه، وبنعرف انها كانت في مهمه عشان تحرر الناس من شعبها لما قابلت ارك لاول مره. وبتعرف البنت عن نفسها وقتها، وبنعرف ان اسمها هو شيومي، وبتقول انها واحده من النينجا السته الموجودين في عشيره جنشن. وبنشوفهم بعدها وهم قاعدين في فندق، وبتقول شيومي الارك انها محتاجه مساعدته وده عشان تحرر شعبها من البشر. فارك بيقول ان واضح ان البشر مزعلين كل الشعوب الباقيه، وبيقول ان مهمه شيومي زي مهمه ارياني بالظبط، وبتقول شيومي انها ممكن تساعدهم في المقابل وانها هتعرفهم مكان بيع الالف، ولكن ارك بيعرفها انه حاليا بيساعد ارياني في مهمتها. ولكن ارياني بتسال شيومي لو هي هتعرف تحرر شعبها من البشر فعلا، فبتقول لها شيومي وقتها انها كانت بتتدرب من وهي صغيره عشان تبقى اقوى، وانها اكيد هتقدر تحرر شعبها من البشر. فبتلاحظ ارياني وقتها ان شيومي شبهها جدا، وبتقول ارياني انها موافقه على مساعدتها، وارك بيقول ان طالما ارياني وافقت فهو كده جاهز في اي وقت عشان يساعدها، فبتفرح شيومي جدا بكده. وبعدين بنشوف الامير التاني وهو متعصب وجايب اخره، وده لان المساعد بتاعه عرفه انهم فقدوا السيطره على الذئاب الملعونه، وان في احتمال ان يكون حد كسر السوار وحررهم. فبيقول الامير التاني ان كده الاميره ممكن تكون ما ماتتش، فبيقول له المساعد فعلا، وبيعرفه انها بتاخد طرق مخفيه في الغابه بعد محاوله اغتيالها اللي فشلت. وطبعا احنا كمشاهدين عرفنا ان الامير التاني ليه علاقه فعلا بخطف الالف والاساور اللي بتخلي الوحوش تهاجم البشر. والمساعد بتاع الامير بيقول له انه لازم يختفي عن الانظار الفتره ديت، وده لان الالف بداوا يتحرروا وممكن انهم يعرفوا مكانه ويختلوه. وفعلا بيسمع الامير التاني كلام مساعده وبيتحرك للمخبأ بتاعه،
بتاعه. وبعدين بنشوف ارك واللي معاه وهم بيوصلوا لاكبر سوق للعبيد في العاصمه. هو بتقول شيومي ان السوق دوت عليه حراسه جامده جدا. هو بتقول انهم اول ما يهجموا عليها توصل لهم التعزيزات فورا من العاصمه وساعتها مش هيعرفوا يهربوا. فالخطه تكمن في انهم يهجموا بكل قوتهم ويكشفوا نفسهم للعدو وبعدها يهربوا بسرعه. فبيقول لها ارك قصدك اننا هنبقى طعم بقى؟ فبتقول له بالظبط كده. وبتعرفهم ان اصحابها هيهاجموا على 4 اسواق للعبيد في الوقت دوت، وساعتها العاصمه هتبقى مركزه مع ارك واصحابه، وساعتها اصحاب شيومي هينقذوا اللي يقدروا عليه. وبتقول شيومي انهم برضه هيحاولوا ينقذوا كل اللي يقدروا عليه من الاسرى، ولكن طبعا مش هيقدروا ينقذوا كل الاسرى اللي في السوق دوت. ولكن ارك بيعرفها انه يقدر يستخدم الانتقال الاني وانه هيعمل كل اللي عليه عشان ينقل اكبر عدد من الاسرى ويحررهم. فبتفرح شيومي بكلام ارك وبتقول ان كان عندها حق لما طلبت مساعدته. وبتقول لهم انها كانت عارفه انهم هيكونوا عون كبير ليها، وبتقول انها هتروح تعرف الباقي تفاصيل الخطه وانهم هيبداوا الهجوم بالليل، وبعدها بتسيب ابطالنا وبتمشي. وبيقول ارك انهم لازم يتجهزوا. فبتساله ارياني وقتها عن قصده، طبعا قصد ارك انهم ياكلوا كويس وكده عشان يعرفوا يقاتلوا. وبيجي الليل بعدها وارك بيتنكر، قال يعني عشان يلفت الانتباه ليه وكده، على اساس انه ما كانش ملفت بالدرع بتاعه. نسيبنا منه بقى وبنشوف شيومي اللي بتوصل وبيكون معاه نينجا اسمه جويمون، وبيكون هيساعدهم في المهمه ديت. وبيدخل جويمون مع ارك في تحدي لاستعراض القوه، ولكن بعدها بيتصاحبوا على بعض ودوت لانهم اقوياء زي بعض كده. والبنات بيكونوا هيتجلطوا منهم، ولكنهم بيبداوا في الخطه. وارك وجويمون بيروح على سوق العبيد، وبيكونوا الحراس مستغربين منهم فعلا، وارك وجويمون مش بيدوهم فرصه وبيبداوا في الهجوم. وبيقدروا يلفتوا انتباه كل الحراس ليهم فعلا، وحرفيا بيكونوا بيعلوا على بعض في القدرات، وكل ما واحد يستخدم قدره قويه يجي التاني يرد عليه بقدره اقوى. والحراس يعني مش بيكون ليهم اي فرصه قدام ارك وجويمون. وبتتسلل ارياني وشيمي من ورا السجن وقتها وبيشوفوا الدمار اللي عمله ارك وجويمون، ولكنهم بيكملوا في طريقهم عشان يحرروا اللي يقدروا عليه من الاسرى. وبنشوف الامير التاني والمساعد بتاعه بيعرفوا ان اسواق العبيد بتتهاجم دلوقتي، وان مش سوق العبيد الاساسي بس اللي بيتهاجم بل الاربعه الباقيين كمان. فبيتعصب الامير التاني وقتها وبيقول له نبعت بسرعه التعزيزات للسوق الاساسي، وده السوق اللي فيه ارك واصحابنا. وبنروح لارك وجويمون بقى واللي بيكونوا مستمرين في قتال الحراس. وبنشوف ارياني وشيومي اللي بيقتحموا السوق فعلا وبيحاولوا يلاقوا الاسرى ويحرروهم، ودوت من غير ما الجنود يلاحظوا وجودهم. ولكن الجنود بيشوفوهم فعلا، فبتستخدم شيومي سحر قوي كده وقتها وبتخلص عليهم. وارياني بتقول لها 100 100 يا باشا، ولكن وقتها جنود اكتر بيظهروا. وارياني بتقول لها دوري بقى، وبتولع في الجنود حرفيا وبتخلص عليهم. وبيكملوا طريقهم لحد ما بيوصلوا للاسرى، وبتبدا شيومي انها تحررهم. وفي جنود بيوصلوا ليهم، ولكن ارياني بتبدا دعك في الجنود دولت. وبنروح لارك وجويمون وقتها واللي بيكونوا خلصوا على كل الحراس، وبتجيلهم ارياني وشيومي وبيعرفوهم انهم حرروا كل الاسرى وما فضلش اسرى غير في المبنى الخلفي. وبيقول لهم ارك انهم لازم يحرروهم بسرعه ودوت لان جنود العاصمه هيوصلوا قريب. وبيقول جويمون لارك انه يروح معاهم وانه يفضل هنا عشان ياخر الجنود. وفعلا بيوافق ارك وبيروح مع ارياني وشيومي وبيدخلوا المبنى وبيبداوا قتل في الجنود. وبيتحركوا بسرعه عشان يحرروا الاسرى اللي فاضلين، وبيوصلوا لهم فعلا وبيبداوا يحرروهم فعلا. ولكن شيومي وقتها بتلاحظ زنزانه فيها اسرى ميتين وبتنصدم من المنظر. وبتقول لها واحده من الاسرى ان اي شخص كان بيتعب فيهم ما كانوش بيعالجوه، فعشان كده كانوا بيموتوا. وبيتعصب ارك ولكنه بيمسك نفسه. هو بيقول لشيومي انهم لازم يخرجوا الاسرى قبل ما التعزيزات توصل. وفعلا شيومي بتقول انهم لازم يعملوا كده، وبيروح لجويمون وبنلاقي ان التعزيزات وصلت عنده. ولكن جويمون بيكون مأخرهم، وبيبدا ارك في نقل الاسرى خارج سوق العبيد. وبيعرف انه ينقلهم كلهم فعلا، وبيقول لارياني انها تخلي بالها من الاسرى دول. وبعدين بنشوف جويمون واللي بيكون قتل بعض الجنود ولكنه بيكون مصاب جامد، وفي جنود كتار لسه. ولكن ارك بيجيله وقتها وبيقول انه هيساعده حبه وبيستخدم مهاره قويه. وجويمون كمان بيعلي عليه وبيخلصوا على الجنود بعدها. وبعد ما خلصوا قتال بيرجعوا عند ارياني وشيومي وبيكونوا جايبين الاسرى اللي ماتوا معاهم ودوت عشان يدفنوهم طبعا. وفعلا بيدفنوهم وبنلاقي ان روحهم بتتحرر وبيطلعوا للسما. وبتقول شيومي انها هتبقى اقوى، وده عشان ما يحصلش كده تاني وتعرف تنقذ ناس اكتر من شعبها. وبعدين بنشوف الامير التاني والمساعد بيعرفوا اللي حصل وان سوق العبيد الاساسي اتدمر. فبيتعصب جدا وبيقول انه هيروح يشوف ايه اللي حصل بنفسه. ولكن المساعد بيقول انه مفيش داعي يعمل كده. ومره واحده بنلاقي المساعد بيطعن الامير التاني، وبيكون الامير التاني مصدوم زينا كده بالظبط وبيقع فعلا بعد ما اتطعن. والصدمه وقتها ان الامير الاول بيوصل للمكان، وبنعرف ان مساعد الامير التاني كان بيخدعه من الاول وانه شغال مع الامير الاول. وبيكون المساعد جايب سلسله الاميره وبيديها للامير الاول وبيحدفها الامير الاول على الارض عشان يبين ان الامير التاني هو اللي خطط لقتل الاميره، وانهم لما عرفوا كده قتلوه. وبيقول الامير الاول ان هو دلوقتي اللي هيبقى الملك. وبنشوف ارك وارياني وشيمي بتعرفهم ان الاسرى بامان دلوقتي وان المهمه نجحت. وبعدين بيرجعوا للمدينه وبتقول شيمي انها هتعرفهم اماكن بيع الالف زي ما وعدتهم. وفي مكان تاني بنشوف الاميره واللي بتوصل لعند اختها الكبيره وبتكون مبسوطه جدا انها شافتها وبتروح عليها وبتحضنها. واختها الكبيره بتقول لها انها كانت خايفه جدا عليها، وده بعد ما سمعت ان الامير التاني قتلها وانها فرحانه جدا لانها لسه عايشه. فبتستغرب الاميره وقتها وبتسال اختها قصدها ايه. فبتعرفها انهم عرفوا ان الامير التاني هو اللي خطط لقتلها وانهم لما عرفوا كده قتلوه. فبتنصدم الاميره لما بتعرف
ان اخوها الامير التاني مات، وبتقول ان دلوقتي الامير الاول هو وريث العرش الوحيد لان الكل مفكرينها ماتت، وبتبدا انها تشك ان الامير الاول هو اللي خطط لكل حاجه من الاول، وبتعرفها اختها انهم لقوا عند الامير التاني سلسلتها عشان كده عرفوا انه هو اللي خطط لقتلها. ولكن الاميره بتشك في الامير الاول اكتر، وبتقول لاختها انها ما تقولش لحد انها لسه عايشه، وانها لازم تقابل شيوخ الالف عشان يتفاوضوا مع بعض. وبعدين بنشوف ارك وارياني بتبعت الطائر دوت عشان يعرف دانكا المعلومات اللي عرفوها من شيومي، وبنعرف ان شيومي عرفتهم ان الالف بيروحوا للامبراطوريه المقدسه، وبيقول ارك ان باين انها مدينه قويه جدا، وبيكون ارك وارياني متوجهين ليها، وبنروح للامبراطوريه المقدسه واللي فعلا واضح انها مكان مرعب، وبنشوف الامبراطور والمساعد بيعرفوا ان الامير التاني مات هو والاميره، فبيضحك الامبراطور وقتها لانه عارف ان الامير الاول هو اللي عمل كده، وده طبعا عشان يبقى الوريث الوحيد للعرش، وبيسال الامبراطور المساعد بتاعه عن شخص كده واللي اسمه بيكون فومبا وعن خطته في تدمير المملكه، فبيقول المساعد ان في حبه مشاكل حصلت في الخطه ولكن الامور دلوقتي بتكون ماشيه تمام، وبنشوف بعدها دوده كبيره جدا وبنلاحظ ان عليها صور زي اللي كان على الذئاب بالظبط، وبنشوف بعدها شخص غريب، وبنشوف بعدها ارك وارياني واللي بيكونوا في صحراء كبيره جدا، وارك بيشوف ديناصورات بتطير فبيفرح جدا انه شافهم على الحقيقه لانهم في العالم بتاعه منقرضين طبعا، وبتكون ارياني مستغربه لان في عدد كبير من الديناصورات موجود في المكان دوت، وبتقول انهم كده مش هيعرفوا يتواصلوا مع دانكا لان الطائر خايف يطير بسبب الديناصورات طبعا، فبيقول بطلنا ان عنده الحل، وبينزل من على الجبل وبيحضر تعويذه قويه جدا، وبيجي يعمل برق قوي جدا وبيقعد يلسوع الديناصورات بالبرق، وبرضه في طريقه بيلسوع اصحابنا بكام فولت ينعشهم كده، وفعلا بتنجح خطه بطلنا والديناصورات بتتفرق عن بعض، ولكنه لما بيرجع بيلاقي اصحابنا مشويين، وبنلاحظ احنا ان في شخص غريب بيدون كل حاجه من غير ما حد يشوفه، وبعدين بيوصلوا المدينه وبيدخلوا المطعم وبيقعدوا فيه، وبتقول اريان انهم هيعدوا على النهر في اليوم التاني، ولما يعدوا النهر دوت هيسالوا عن حدود الامبراطوريه المقدسه لان مش معاهم اي خريطه ليها، فارك بيقول لها انهم كده ممكن يتوهوا، ولكنه بيلاحظ انها خايفه من حاجه، وبيسالها هي خايفه من ايه، وبيعرفها ان واضح عليها القلق من لما عرفت ان الالف بيروحوا الامبراطوريه المقدسه، فبتقول له اريان انها بقت قلقانه بس لان حياه الالف بقت في خطر اكبر، ودوت بعد ما الامبراطوريه المقدسه طلعت في الموضوع، ولكن مره واحده بيقطع كلامها شخص كده، وبيكون نفس الشخص اللي كان بيراقبهم في الصحراء، وبيقول ان اسمه بيل، ولسه بيتكلم بتيجي ارياني حتى على دماغه حاجه عشان تخفيها كده، وبتقول له انت ازاي تكشف نفسك انك من الالف وسط البشر، ولكن صاحبه المحل بتكون عارفه بيل، وبتساله لو عاوز مشروبه المعتاد ولا ايه، وبيل بيقول لها طبعا، فبتنصدم ارياني وقتها، وبنلاقي ان كل الموجودين في المكان عارفين بيل وبيحبوه، وبيقول بيل وقتها لارياني انه اتنقل للعيش هنا من 10 سنين وان كل الناس بقوا عارفينه دلوقتي، فارياني بتاخد الصدمه وبتقول له ازاي عشت مع البشر لمده 10 سنين، فبيقول لها بيل ان الموضوع عادي وان الالف ممكن يعيشوا مع البشر سوا في عالم واحد، ولكن ارياني بتقول له ان ده مستحيل، وبتقول له انت نسيت البشر عملوا ايه، فبيقول لها بيل ان ليها حق تفكر كده، ولكن بيقول لها تشوف نفسها لانها من الالف ورغم كده بتسافر مع واحد من البشر، فبتقول له ان لو يقصد ارك فارك دوت حاله خاصه، فارك بيتدخل وقتها، وبيسال بيل وكان عاوز يقول ليهم ايه في البدايه، فبيقول له بيل انه بيشتغل في دراسه الوحوش، ولكن في الفتره الاخيره الوحوش اللي كان بيدرسها بقت عنيفه جدا وشرسه، فارك بيفهم انه عاوز مساعدتهم في القبض على الوحوش ديت، وبيقول بيل انه عاوز كده فعلا، ولكن ارياني بتقول ان عندهم مهمه لازم يخلصوها، فبيقول لها بيل انه سمعهم من شويه وعرف انهم عاوزين يروحوا للامبراطوريه المقدسه، وبيقول انه معاه خريطه لهناك وانه هيديها لهم ومعاه كتاب فيه دراساته كلها عن الوحوش، ودوت طبعا لو وافقوا يساعدوه، فبيقول ارك الارياني انهم محتاجين الخريطه وانه كمان عاوز يشوف الكتاب دوت، فبتوافق ارياني وقتها على انهم يساعدوه، فبيعرفهم بيل انهم هيتحركوا بكره وبعدها بيمشي، وبيحجز ارك غرفه ليهم عشان يناموا، وصاحبه المكان بتديله برميل من العصير وده بسبب كرمه الزياده، وبياخدوا ارك وبيشكر صاحبه المكان وبيشرب هو وارياني، وبتكون ارياني عماله تفكر في كلام بيل عن ان البشر والالف ممكن يعيشوا مع بعض، ولكن ارياني الموضوع بيبقى مأثر عليها حبه فبتتقل في الشرب وبتبدا انها تتعصب، وبتوقع ارك وبتقول ان الالف مستحيل يعيشوا مع البشر، وبتكون متعصبه على الاخر، وارك بيحاول يهديها ولكنه ما بيعرفش، وفي تاني يوم بنشوف ان الاوضه اتدمرت على الاخر ودوت بسبب عصبيه ارياني اللي بتقوم هي وارك بسرعه وبيروحوا لبيل واللي بيكون مستنيهم ومعاه واحد صاحبه وبيكون هيروح معاهم، وبيل بيقول ان اصواتهم كانت عاليه امبارح وبيكون فاهم غلط خالص، وارياني بتكون عاوزه تخلص عليه بس الموضوع بيعدي على خير، وبنشوفهم بعدها وهم بيتحركوا بالعربيه، وبتكون ارياني تعبانه جدا من كتر ما شربت امبارح، وبيل بيقول انه جايب غيلان مقتوله معاهم وده عشان ريحتهم تجذب الدودة الرمليه، وبنعرف ان هو ده الوحش اللي بيل بيدرسه، وصاحب بيل بيدي ارك مشروب عشان يفوق ارياني من اللي هي فيه، وارك بيشكره وبيديه لارياني فعلا، وبيسال ارك بيل عن الدودة الرمليه، فبيل بيعرفه وقتها انها بتفضل تحت الارض في النهار وفي الليل بتطلع على السطح عشان تاكل، وانها ضعيفه جدا قدام النار، واثناء كلامهم بتلاحظ ارياني اختفاء العربيه التانيه اللي كان فيها صاحب بيل، ومره واحده بيلاقوا دودة رمليه كبيره جدا ظهرت ليهم، وبيكون بيل مصدوم من حجمها، وبيلاقوا انها متجهه ناحيه صاحب بيل، فبتحاول ارياني توقف الدوده باستخدام النار، ولكن هجمتها مش بتاثر في الدوده خالص وبتهجم عليها وقتها، ولكن ارك بيقدر انه
انه ينقذها ويوقف هجمه الدوده، وبيقول لاريان انها تروح تنقذ صاحب بيل، وبتعمل كده فعلا. وارك بيكون عاوز يسحب سيفه ولكنه مش عارف لانه ماسك الدوده، فبيقرر يعمل حاجه تانية خالص، وبيجي رافع الدوده بكامل قوته وبيضربها بقوه كبيره جدا في الارض. وبنلاقي ان السوار الغريب دوت اختفى من الدوده، وبيكونوا كل الموجودين مصدومين من اللي عمله بطلنا، وبيقدروا انهم يمسكوا الدوده فعلا، وبيشكرهم بيل وبيديهم الخريطه والكتاب زي ما وعدهم. هو بيتكلم بيل شويه مع ارياني عن عيش البشر مع الالف، وبيعرفها ان في ملك من البشر اتجوز واحده من الالف من قريب، فبتتعصب ارياني وبتساله عن مكانه، وبتكون فاكره انه اتجوز الالف غصب عنها، ولكن بيل بيهديها وبيعرفها ان الالف ديت كانت هتتباع في سوق من اسواق العبيد، ولكن الملك دوت انقذها، وان وقتها حبوا بعض واتجوزوا. وبيقول لها بيل ان اكيد هيجي وقت والبشر والالف هيعيشوا مع بعض، فبتهدى ارياني حبه وبتفكر في كلامه، وبيودعهم بيل بعدها وبيكملوا طريقهم. وفي مكان تاني بنشوف شخص من الامبراطوريه المقدسه، وهو بيقابل الشخص اللي اسمه فومبا، وبيسال الشخص عن خطته في تدمير المملكه، فبياخدوا فومبا المكان كده، وبيوري له وحوش كتيره في حفره كده، وبيبان انهم اقوياء بطريقه مرعبه، وبيكون مع فومبا بنتين وقتها، فبيرمي واحده منهم للوحوش عشان ياكلوها. واندل من كده مفيش الصراحه، وبنلاحظ ان في اساور على الوحوش ديت برضه. وبعدين بنشوف ارك وارياني وهما بيوصلوا المدينه على حدود الامبراطوريه المقدسه، وبيلاحظوا ان الحراسه عليها شديده جدا، وبيقرروا ينفصلوا وقتها عشان يجمعوا المعلومات، وبعدها يتجمعوا تاني عند غروب الشمس، وفعلا دوت اللي بيحصل، وبيبدا ارك يجمع المعلومات وكذلك ارياني. وبعد ما بيخلص ارك بيقعد يستنى ارياني، وبيقول انه ملقاش اي حاجه عن الالف، ولكن اللي هو عرفه ان في ناس في المدينه بيختفوا بشكل غامض، ولكن هو مستني بيسمع صوت بنت بتصرخ، وبيكون في 3 اشخاص عاوزين يخطفوا البنت ديت، ولكن ارك بيجي وقتها بيكسر ايد الواد اللي ماسكها، وبيعمل الواجب مع الاثنين التانيين، والبنت بتجري على ارك وبتحضنه لانها خايفه، وبتشكره على انقاذها. ولكن ارياني بتيجي وقتها وبتشوف البنت في حضن ارك، فبتقول له ده مين كمان، فبيقول لها ارك ان كان في ناس عاوزين يخطفوها ولكنه انقذها منهم، فبتروح تشوف البنت وبتقول ان شكلها كويس، وبتقول لها روحي بيتك يا بنتي، فبتقول لها البنت طب اشكر الراجل طيب، فارياني بتقول لها على بيتك يا بنتي. وفعلا البنت بتخاف من ارياني وبتطير على بيتها. وبعدين بنشوف فومبا وهو قدام ال3 اشخاص اللي حاولوا يخطفوا البنت، وبيعرفوا انهم ما عرفوش يجيبوا البنت، فساعتها بيرد عليهم وبيقول لهم سهله، طالما ما عرفتوش تجيبوا الاكل يبقى تتحولوا انتم لاكل. وبنشوف الوحش بعدها وهو بياخد اطمن منهم وهم يا جمل. وبعدين بيروح فومبا للوحوش اللي في الحفره، وهو بيقول انه هيجيب لهم اكل كويس قريب. وبعدين بنشوف ارك وارياني بتعرفه انها عرفت ان كان في الف جم للمكان دوت من 4 شهور، فبيقول لها ارك ان 4 شهور مده كبيره جدا، وانهم ممكن يكونوا ما بقوش هنا او حصل الاسوأ حتى، ولكن ارياني بتقول انها مستعده تضحي بحياتها حتى لو هتنقذ واحد بس، فبيعتذر ارك عن كلامه، وبيبداوا يتحركوا على المكان، وبيسالها ارك هي جابت المعلومات ديت ازاي، فبتقول له انها كانت بتدور كويس مش بتساعد البنات، وبيبان على ارياني انها غيرانه على بطننا. وبعدها بيتسللوا للمكان واللي بيكون عليه حراسه قويه جدا، ولكن ارياني بتلاقي وقتها باب مخفي، وبيكون في سلالم بتودي لتحت، فبيقرروا ينزلوا السلالم ديت، وبيلاقوا في اخرها حراس، ولكن ارك وارياني بيخلصوا عليهم بسرعه، وبيلاقوا باب كبير وبيفتحوه، وساعتها بيشوفوا ان المكان كبير جدا، وارياني بتقول انها اول مره تشوف حاجه بالضخامه ديت تحت الارض، وبيكون ارك شامم ريحه دم في المكان، ولكن الصدمه ان فومبا بيظهر لابطالنا مره واحده، وبنعرف ان دوت المكان اللي بيروض فيه الوحوش، وبيقول فومبا ليهم انهم جم في وقتهم، هو بيقول انه ياكل ارك للوحوش لانه ضخم، اما ارياني بقى عشان بنته وفرتكه كده فهيخليها ليه. ومره واحده بنلاقي ارياني بتهجم على ارك، وارك بيتصدم وبيسال فومبا عمل لها ايه، فبيقول له انه يركز في القتال افضل لانه واضح ان ارياني قويه. وفعلا بنلاقي ارياني بتمسك ارك وبتحدفه على الارض، وبتكون مغيبه خالص، وفي عقل ارياني بنلاقي انها في مكان غريب، وبتكون بتتخيل انها مع اختها، وارك وقتها بيقول ان فومبا اكيد عمل عليها تعويذه، وبيحاول يفك التعويذه ديت، ولكن مش بيحصل حاجه، وبتفضل ارياني تهاجم ارك، وبطلنا بيكون بيصد ضرباتها وبس. ولكن وقتها بيلاحظ حاجه غريبه ورا ارياني، وبينادي على بونتا، وبونتا بيهجم على الحاجه ديت، واللي بيطلع وحش صغير، وارك بيستخدم عنصر النار وبيحرق الوحش دوت. وبعدها ارياني بيغمى عليها، وبيضحك فومبا وبيقول لارك ان عنده قوه ملاحظه عاليه، وبيعرف فومبا عن نفسه لارك، وبيقول انه مروض وحوش، وبيلاحظ ارك الاساور الغريبه معاه، وبيعرف ان هو اللي كان بيحطها على الوحوش زي الذئاب والدود الرمليه. وبعدها ارك بيحط ارياني على جنب، وبيسال فومبا عن الالف اللي جم هنا من 4 شهور، ففومبا بيقول ان كل الاصناف بيجوا لهنا، ولكنه بيعرفه ان اي حد بيجي لهنا بيبقى وجبه للوحوش، وبيستفز ارك وقتها. هو بيقول انه فاكر ان اخر واحده من الالف لما اكلها للوحوش كانت بتصرخ جامد وكانت عاوزه تقتله، وبيفضل يضحك بعدها، وارك بيقطع راس الوحش اللي ورا فومبا في لحظات حرفيا. هو بيقول ان اول مره يكون متعصب من شخص بالشكل دوت، ولكن فومبا بيقول له ده وحش واحد بس. هو بيقول له انه قدامه كتير لسه، وبتظهر وحوش كتيره جدا لارك، ولكن ارك بيقول له ان عددهم مش كفايه ابدا، فبيتعصب فومبا وبيخلي الوحوش تهاجم ارك، ولكن ارك بيبدا تقطيع في كل الوحوش الموجوده، ولكن وحوش اكتر بتظهر، وارك برضه مش راحم اي حد فيهم. ولكن فومبا بيقول لبطلنا ان شكله لسه صاحبته. هو بنلاقي ان في غول هيهجم على ارياني، ولكن ساعتها بنلاقي ان في حد بيستخدم تعويذه، واللي بتطلع شيومي، وبتقدر انها تغلب الغول دوت، وارك بيفرح جدا انه شافها مره تانيه. ولكن فومبا بيقول ان لسه الموضوع ما خلصش، وبيقول ان في وحوش كتيره لسه،
ولكن شيومي بتقول ان اصحابها تولوا موضوع الوحوش دولت، وفعلا بنلاقي ان النينجا نازلين دعك في الوحوش. وبيسأل ارك شيومي ليه هي موجوده هنا، فبتعرفوا ان كان وراها مهمه وكانت هتيجي وراهم اول ما تخلص المهمه على طول. ولكن مره واحده بيلاقوا المكان بيتهز، وبيقول فومبا انه صحى اخيرا. هو بيقول انه هيخليهم يواجهوا اقوى وحش عنده دوت لو قدروا ينجوا من الانهيار دوت، وبعدها بيهرب بسرعه. هو بيكون ارك عاوز يروح وراه، ولكن شيومي بتقول له انهم لازم يخرجوا دلوقتي. وفعلا ارك بيخرجهم من المكان قبل ما ينهار عليهم، وبيتصدم ارك وقتها لانه بيشوف ثعبان ضخم جدا وعنده 5 رؤوس، وبيكون ارك عارفه من حياته الحقيقيه. هو بيقول ان دوت الوحش الاول في التحكم في عنصر الميه، وان اسم الوحش دوت هو هايدرا. وبعدها بينزل ارك وشيومي بتقول له ان دوت هايدرا وحش اسطوري ومدمر، وانهم لا يمكن يقتلوه. وبتقول لارك انهم لازم يهربوا، وانها مصدومه لان في بشر يقدر يسيطر على وحش زي دوت. هو بيشوف ارك ان في اساور على الهايدرا برضه، ولكن ساعتها الهايدرا بيلاحظهم وبيهجم عليهم وبيقدر انه يسيبهم. هو بيقول فومبا انهم ماتوا اكيد، وبيفتكر فومبا زمان لما ما كانش في حد معترف بقوته من القبيله بتاعته، وساعتها راح للامبراطور ولكنه برضه سخر من قوته. بيقول فومبا ان قوته رهيبه دلوقتي وان مفيش حد يقدر يوقفه. وبيخلي الهايدرا يروح على المدينه عشان ياكل اللي فيها، وبيروح بعدها الارك واللي بيكون نجا من ضربه الهايدرا، وده باستخدام درعه. فبتستغرب شيومي من قوته، بتقول له انت ازاي وقفت ضربه زي ديت بدرعك بس؟ فبيضحك ارك وبيقول ان دوت عادي، وبيلاحظ ان ارياني مش موجوده، ولكنه بيلاقيها وبيلاقي انها متعصبه جدا. وبتقول انها ما كانتش في وعيها ساعتها، ولكن قدرت انها تسمع هو كان بيقول ايه، وانها عرفت هو عمل ايه في الالف. وبتقول انهم لازم يهزموه، وارك وشيومي وقتها بيوافقوا على كلامها. وبتقول ارياني انهم لازم يعملوا خطه لانه دلوقتي مفكرهم ماتوا، ولكن ارك بيقول لها ان الهايدرا بيتحرك بسرعه على المدينه وانهم لازم يوقفوه. ولكن شيومي بتقول له ان الهايدرا قوته مرعبه وانه وحش مدمر للمدن اصلا، وانهم مش هيعرفوا يغلبوه ابدا. ولكن ارك بيقول ان دوت غلط وانه يقدر يهزمه اكيد. فبتساله ارياني لو يقدر يغلب الهايدرا، فبيقول لها بطلنا انه يقدر طبعا. فبتقول له انه يتولى الموضوع دوت وانها واثقه فيه. وبعدها بتاخد شيومي معاها عشان يلاقوا فومبا ويغلبوه. وبيكون الهايدرا متجه ناحيه المدينه، وبيستعد الجنود اللي في المدينه عشان يقتلوا الهايدرا. ولكن ارك بيوصل للهايدرا وبيهجم عليه، والهايدرا مش بيتاثر بضربته وبيهجم على بطلنا. ولكن ارك بيستخدم الانتقال البعدي وبيعرف انه يبعد عن ضربته، ولكن الهايدرا بيعرف انه يمسكه وبيهجم عليه وبيضحي براسه عشان يغلب بطلنا. ولكن ارك بيصد الضربه بدرعه وبيستخدم سيفه وبيعرف يقطع 3 من رؤوس الهايدرا. ولكن الهايدرا بيتعالج بسرعه، فبيقول ارك انه يستخدم سحر قوي جدا عشان يخلص الموضوع دوت. وبيبدا يستدعي وحش اسمه افريت، وبيكون ضخم وقوي جدا. وبيقول ارك ان الموضوع يخلص في 5 دقايق. وبتكون ارياني وشيمي مصدومين من الوحش اللي استدعاه ارك، وبيعرفوا انهم يلاقوا فومبا فعلا. وبتقول له ارياني انه شخص جبان وضعيف، ولكن فومبا بيقول لها انه قوي جدا وانها شافت بعينيها الهايدرا يقدر يعمل ايه. فبتقول له ارياني ان الهايدرا قوي جدا فعلا، ولكنها مش قوته وان هو ذات نفسه ضعيف. فبيتعصب فومبا جدا وبيقول لارياني انه هيغلبها، وبتهجم عليه ارياني بسرعه كبيره جدا. وفومبا بيستخدم الوحوش الصغيره عشان يسيطر عليها تاني، ولكن ارياني بتغلبهم بسرعه. وفومبا بيكون عاوز يخلي الهايدرا يضرب ضربه على ارياني عشان يقتلها، ولكن شيمي بتضربه بكوناي في ظهره، وبنلاقي ان في وشم غريب على ظهره. وشيمي بتقول ان دوت الوشم اللي بيسيطر بيه على الهايدرا. فبيقول فومبا انهم اغبياء لان الهايدرا دلوقتي خرج عن السيطره، وانه هيقتل كل اللي في المدينه واي حد هيقف قدامه. ولكن ارياني بتقول ان دوت مش هيحصل طول ما ارك موجود، وبتشيل سيفها وبتهجم على فومبا وبتحرقه. وبنشوف افريت الوحش اللي استدعاه ارك وهو بيقاتل الهايدرا، وبيبدا يقطع في رؤوس الهايدرا ويضرب فيه. وبيحاول الهايدرا انه يهرب منه، ولكن ارك بيمسكه وبيرميه في الهواء، وبيخلي افريت يضربه بالنار وبيقدر انه يحرقه فعلا ومش بيخلي فيه حاجه. وبيروح ارك بعدها لارياني وشيومي، وبعدها بيجي الطائر دوت وبيقول لهم ان الاميره اتقابلت مع واحد من كبار الالف. وبنعرف احنا بقى انها عرفته ان اللي حصل للالف من اختطاف وكل دوت كان خطأ البشر، وانها هتصلح كل دوت وهتتولى موضوع البحث عن الالف بنفسها. فبيوافق كبير الالف على كلامها، ولكن بيقول انه شاكك ان في حاجه تانية في الموضوع. فبتعرفوا الاميره ان الامبراطوريه المقدسه بتدعم الامراء عشان يورثوا العرش، وان كده الامبراطوريه المقدسه ليها علاقه بخطف الالف، وانها خايفه ان الامير الاول ياخد العرش ويبقى الملك، وساعتها خطف الالف ممكن انه ما يقفش. فبيقول لها كبير الالف يعني انت عاوزه مساعدتنا عشان تاخدي الحكم وتبقي الملكه. فبتقول الاميره ان كلامه صح، وانها لو بقت الملكه هتدافع عن اراضي الالف لو حاولت الامبراطوريه المقدسه انها تغزوها. فبيضحك كبير الالف من ذكاء الاميره وبيوافق على كلامها، وبتقول الاميره انهم اخيرا يقدروا يتعايشوا مع بعض في سلام. وبيقول لها كبير الالف ان شكلهم هيبقوا جيران كويسين، فبتشكره الاميره على كده. وبعدين بنشوف ارك وارياني بتقول ان كلام بيل طلع صح فعلا، وانه بيحصل دلوقتي والبشر هيعيشوا مع الالف. فبيضحك ارك وبيقول ان ده فعلا اللي بيحصل. وبعدها بنشوف الامير الاول وهو بيعرف ان الاميره لسه عايشه، وبنشوف الاميره وهي بتفتكر لما تم اغتيالها، وبتقول ان اللي حصل لها دوت معجزه وانها المفروض تكون ماتت، وبتقول انه واضح انها لازم تعمل حاجه في العالم دوت لسه. وبنشوف الامبراطور وهو بيعرف من المساعد بتاعه ان الهايدرا وفومبا ماتوا. فبيقول الامبراطور انه كان متوقع فشل خطه الهايدرا، ولكنه بيستغرب من حاجه. وبيقول مين اللي يقدر يقتل وحش اسطوري زي الهايدرا،
الأميرة، وبنشوف ارك وقتها وهو بيقول انه اخيرا انهى مهمته مع ارياني، لان الأميرة هي اللي هتدور على الالف بنفسها دلوقتي، فبتقول له ارياني فعلا. هو بيخلع ارك الخوذة وبتنصدم شيومي لانها اول مرة تشوف ارك بدون الخوذة، ودوت لانه هيكل عظمي وكده يعني. فبتقول لها ارياني انه اتصاب بلعنة خلت شكله يبقى كده، وشيومي بتكون مرعوبة منه حرفيا. وبتقول له ارياني انهم هيروحوا دلوقتي للنبع عشان يشيلوا اللعنة بتاعته ديت، فبطلنا بيفرح بكده. وبيقول له هو ماشي انه ما يعرفش ليه جه للعالم دوت، ولكنه عارف انه لسه مش هيسيبه قريب، وانه هيكمل رحلته بعد ما اتعرف على اصدقاء كتار زي ارياني وشيومي وغيرهم كتير، وانه يستمتع برحلته اكتر. بس كده لحد هنا نكون خلصنا حكاية ارك، حكاية جميلة الصراحة، واستنونا في حكايات تانية قادمة بإذن الله، وعرفونا في التعليقات لقيتوا شخصية الأنمي في الفيديو دوت ولا لأ، وبس كده لايك تفاعل شير اشتراك، ويلا سلام.